السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني. اليوم إن شاء الله غادي نكملو في CPI ال S7 1200. غادي نشوفو كيفاش غادي نبرونشيو مع واحد ال codeur incrémental اللي هو هذا. غادي نشوفو كيفاش غادي نبروغراميو بال logiciel ال S7، logiciel TIA Portal. هاد ال codeur كتكون فيه واحد ال plaque signalétique. بالنسبة لهاد ال codeur اللي عندي هنا فيه ستة ديال les câbles، هما عاطينك هنايا، عاطينك الكابل الاحمر هو ال plus، والكحل هو ال moins، والخضر هو ال A، والصفر هو ال P، والازرق هو Z، وكاين واحد الكحل غليظ شوية هو la masse. حنا غنستعملو ال A وال P، ما نستعملوش ال Z. ها هو ال câblage ديالو هو هذا. بالنسبة هنايا هذه هي l'alimentation ديال ال CPI، ومن ال plus ديال ال CPI خدينا الاحمر ال codeur اللي هو ال plus، وقلنا الكحل اللي هو ال moins، هو درناه مع ال moins هنايا. وبالنسبة للخضر، الخضر هو ال A، ال A عطيناه ال zéro، والصفر عطيناه ال un. غنقولوا نشوفوا علاش عطيناه ال zéro وعطينا ال un، غنشوفوا في ال programme كيف علاش عطيناه ال zéro وال un. وكتبقى لينا هذا هو la masse، واخا ما نستعملوش ماشي مشكل. بالنسبة لل CPI قلنا l'alimentation ديالو هي هذه، وخدينا واحد ال shunt باش ناليمونطيو ال module ديال les entrées، هي هذه un مع ال un. دابا غنمشيو نشوفو كيفاش غنبروغراميو هاد ال codeur، وغندير واحد l'exemple بسيط، غندير واحد démarrage direct مع هاد ال codeur وغنبروغراميو على بركة الله. ندخلو نكريو un projet، نسميو مثلا codeur test، نديرو créer، oui. نجيو configurer un appareil، ajouter un appareil. هنا كتختار ال CPI اللي عندنا، بحال دابا حنا عندنا ال CPI 1214 C DC DC relais، اللي هو هذا 1214 C DC DC relais اللي هو هذا. تختار référence اللي عندك، حنا عندنا هذا. بالنسبة لهاد ال CPI اللي عندنا فيه 6 ديال les compteurs rapides، كاين اللي فيها جوج، كاين اللي فيه 4. خاص يكون C، خاص يكون 12، خاص يكون فيه ال C. ما كانش فيه ال C ما فيهش compteur rapide. حنا اللي عندنا فيه ال C وفيه 6 ديال les compteurs rapides. ندخلو ليه، كنجيو لهاد ال propriétés عندنا، ها هما 6 ديال les compteurs، هما هادو 1 2 3 4 5 6. حنا غنختارو واحد، ناكتيفو هذا، كليكي هنا كتجي تاكتيفي هذا، كتجي هاد ال fonction كتختاري واش بغيتي comptage، واش يكونتي ولا اللي يخدم لك بال fréquence. غنختارو ال comptage، خلي comptage. هنا غنختارو ديك OP، حنا غنستعملو في ال codeur OP. هنا واش بغيتي incrémental ولا décrémental، حنا نخليو incrémental. كنجيو لهاد اللي كدير reset، هنا كيقول لك واش بغيتي دير ال codeur reset، oui. هنا كيقول لك واش بغيتي reset من تجي 24 يدير reset، ولا تقطع عليه 24 يدير reset راسو. مثلا ال codeur خدام تقطع عليه الضو يدير reset، ولا بغيتي تجي 24 غادي يدير reset. غنخليو تجي 24 غادي يدير reset. هنا I 0.0 هي ديال A، ديال ال codeur A، I 0.1 هي ديال B، وهاد I 0.3 هي اللي كدير reset ال codeur. علاش حنا قلنا اختارينا في الاول 0 0، هنا تقدر تبدلهم، اختار شي l'entrée وحده اخرى. المهم حنا نخليوها، تخليها 0 1 وتخليها 0 3، 0 3 هي غدير لنا ال reset. هنا l'adresse كيبدا ال codeur من 1000 حتى 1003، بحال فيه 32 bits. بغيتي تبدل تبدل، كيبدا من ال zéro حتى 1020. ها نخليو في 1000. نجيو كندخلو bloc de programme باش نبروغراميو. هنا مثلا غنديرو واحد الموتور كيدور واحد ال tapis، مثلا ال tapis بغينا يدور 6 متر ويوقف. نجيو مثلا غنديرو démarrage direct، نديرو contact fermé ouvert، واحد البوبينه ونديرو ال maintien. نجي نسميو هادي arrêt. هادي marche، نسميو هادي موتور. نجيو نكليكيو بال droit، نعطيو l'adresse بحال هكا. كوبيو هذا باش نديرو maintien. دابا هذا démarrage direct، خصنا هاد الموتور ملي ديماري يوصل 6 متر غادي يقطع. خصنا نجيو نديرو ليه هاد ال codeur. نجيو هنا نختارو ال transfert ديال الموف، نديروه هنا. نجيو ندخلو ليها I D 1000. هي l'adresse اللي عندنا في نخرجوها في MD 20. ونجيو نديرو واحد ال comparaison اللي هو هذا، غنقولو ملي تكون تفوت 6 متر توقف. نجيو هنا هي غنعطيوها MD 20 اللي درنا هنا تيغر MD 20. كتجي هنا تعطيها double and هنا كتقول له لو وصلتي ل1000 حبس. نجي واحد la bobine هنا نسميوها M.2 مثلا. ال contact ديالها هو اللي غنقطعو به هنا، contact fermé M1. ملي غيخدم ال codeur غيحسب لينا مثلا غيوصل 1000 غي activer لينا هاد la bobine. هاد la bobine ال contact ديالها هو هذا، غيتفتح غيقطع لنا على الموتور. ملي غنديماريو الموتور غيديماري في نفس الوقت غيدور مع واحد ال codeur، غيبدا يحسب ال codeur. ملي غيفوت 1000 غي activer لينا هاد la bobine، وهاد la bobine عندها واحد ال contact غيتفتح غيقطع لنا على الموتور. نديرو enregistrer. نسيميليو نشارجيو بداك في CPI. كنجيو نديرو la liaison. هذا هو ال compte اللي عندنا حنا. مزيان lancer، كيقلب على ال CPI. ها هو لقاه. ندير connecter. ال PC غياخد l'adresse automatique. OK، نجيو غنشارجي هنا. كاين واحد قال لك هنا ملي يطلعوك هاد ال couleur زرق بحال القهوي، كيقول لك راه كاين programme في ال CPI، وهذا اللي غتلوح راه différent عليه، ماشي مشكل، نلوح هذا فوق الاخر. غنشارجيو كتوقف، ندير arrêter charge. Terminer. نديرو virtualisation باش تبان هادشي هنا. نردو هادي décimal، كتجي تكليكي فوق message décimal او في ال zéro هنا، هادي حتى هي نردوها décimal. نحركو ال codeur، هو ال codeur حركناه. بغينا نخدمو الموتور بعدا، فورسيو. ها هو الموتور خدام، ها هو ملي خدام غيدور، غيخدم مع حتى ال codeur، غيحسب، الا فات 1000 غي activer لينا. ها هو تيقرب زيد، ها هو غيقرب 1000 غي activer لينا contact. ها هو تقطع، حتى يعاود يرجع تاني عادي تخدم. عرفتو؟ ها هو قطع، يفوت 1000 غيقطع، نرجع ندير مزيان. نخرجو هادشي غنديرو في بغينا هاد ال codeur نافيشيو في ال WinCC Runtime Advanced. نجيو نديرو ajouter un appareil، نختارو application SIMATIC WinCC Runtime Advanced. OK، نجيو module communication باش نختارو PROFINET. حنا عندنا CPI بال PROFINET، نجيو هنا نختارو هاد ديال هنا، نجيو باش نديرو la liaison ما بينو وما بين ال CPI. كنكليكيو على vue de réseau، كيعطينا ال CPI عندنا وال PC. كنجيو هنا كليكيو حتى لهنا PROFINET communication، هذيك تافيشي لك l'adresse IP، l'adresse IP ديال ال PC و l'adresse IP ديال PLC. كنجيو ناجوتي واحد ال vue باش غنديرو ال programme ديالنا. كنجيو هنا ajouter une vue، نجيو نختارو bouton arrêt، كنبرو واحد شوية، كوبيو منا جوج، نديرو ثلاثة هادي هنا، هادي غنسميوها marche. هادي arrêt، هادي كتكيتي لنا ستوبي لنا ال runtime، نديرو stop RT. نجيو هنا نختارو واحد الموتور، نخليو هذا النيت. نجيو هنا باش نديرو ال valeur ديال ال couleur. عندنا هنا نجيو ندخلو l'adresse ديال marge، ندخلو l'adresse ديال marge. كنجيو événement، كليكيو على pressé، ajouter fonction، كنجيو traitement bit، كنديرو mise à un واحد l'adresse ديال marge. كنجيو ال variable AP table، نقلبو على marge، هي هادي. OK، تكتب هنا. نجيو نديرو لوراشي خراشي راس bit، نجي هنا l'adresse هي نيت marge، نمشيو ل array نفس، نجيو نديرو mise à un ال array راس bit ال array نيت. نجيو stop runtime، نجيو clic fonction، طلعو الفوق كاينة في autre fonction، نجيو stop runtime، ها هي مزيان. كيبقى لينا ال moteur. ال moteur غنجيو ال animation، طلع شويه باش تبان. نجيو هنا représentation، ناخدو l'adresse ديال الموتور، ها هو. OK، نقولو ليه ملي غتكون في ال zéro غتبان l'opérateur بالحمر واقف بالحمر. وملي تكون marche تكون بالخضر. الا بغيتي clignoter ماشي مشكل. ملي كنديرو هنا خصنا ضروري نجيو لهاد، نجيو général، نجيو représentation، نردو هادي ال origine، نردو ombré، نختارو اللون ديال خليوها بحال هكا، لا معين خليوها الازرق. هنا لا بغيتي تبدل بقى لينا ال couleur هكا، couleur نجيو هنا نجيو général، وناخدو l'adresse ديال ال couleur، ال couleur هو هذا. OK صافي، دابا نزيد شويه نديرو ليه ال couleur représentation الازرق، نتكبر صافي نخليهم هكا. نجيو هنا ال marche نديروها بالخضر، arrêt الاحمر. هاد stop runtime نديرو شي لون كيما كان ولا بالصفر. وهاد l'afficheur تختار اللي بغيتي تا اللون، مثلا نديرو هاد اللون، صافي نخليو هاد اللون نيت. صافي كملنا هنايا، لان شنو كنجيو enregistrer، كنرجعو هنا. صافي، كنشارجيو ال programme، lancer. مازال كيقلب، لان خصنا قبل ما نلونسيو خصنا نديرو la liaison. صافي، مزيان، نعاودو نشارجيو هذا، charge، صافي، terminé. كنديرو en ligne، نجيو نرجعو ال runtime ديالنا، نديرو démarrer la simulation. OK، ها هو ال moteur démarré. نوقفوه. l'arrêt مخدمتش، علينا نخليو marche. غادي نخدمو ال valeur ديال ال coudure، يوصل 1000، ها هو طفى، يوصل 720. نعاودو ديماريو، هنا طفى، صافي مزيان، هنا خدم، هنا طفى. غنخدموه ولكن غيطفى بال coudure، يوصل 1000 يطفى. ها هو كندور، صافي، ها هو طفى. هنا نستوبيو ال runtime هنا. حنا غنشوفو هادشي مباشرة مع ال coudure باش تشوفو مباشرة. ندوزو الفيديو الاخر. ها هو ال coudure مبرونشي مع ال CPI. هنايا اول moteur démarré، لحقاش ال coudure وصل 847، غيوصل ل1000. غنخدم ال coudure، وصل 1000 راه قطع، ونرجع راه ديمارا، نزيد قطع. غنمشيو نشوفو في ال WinCC runtime، نديماري simulation. OK، ها هو الموتور واقف حقاش ال coudure وصل 1015. غنقص، هو ديمارا، نطلع 1000، هو قطع. هنا تخرج ب stop runtime. اللي بغى يشوف كيفاش صاوبنا هذا WinCC، راه كاين واحد الفيديو قبل من هذا درنا كيفاش كتعامل مع WinCC، كيفاش دير هذا الموتور، دير اشكال واحدين اخرين، دير هاد les boutons voussoirs. كاين واحد الفيديو قبل من هذا. هو الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غادي نستعملوا les thermocouples مع ال CPI اللي عندنا، الفيديو الجاي ان شاء الله. واللي عجبو الفيديو يتابونا. كنشوف بعض الاخوان كيتفرجوا في الفيديو وما كيتابونوش، ما عرفتش علاش، ماشي مشكل، خصكم تشجعونا. واللي عجبو الفيديو يدير j'aime ويبارطاجي ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.